بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. رب انصرني على القوم المفسدين. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم، إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله، والله ذو فضل عظيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد سيد المبجلين. اللهم صل على محمد سيد الممجدين. اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين. اللهم صل على محمد سيد المتحملين. اللهم صل على محمد سيد المتوسمين. اللهم صل على محمد سيد القاسمين. اللهم صل على محمد سيد المقيمين. اللهم
صل على محمد سيد المسافرين. اللهم صل على محمد سيد المهاجرين. اللهم صل على محمد سيد المظهرين. اللهم صل على محمد سيد الغافرين. اللهم صل على محمد سيد المبرهنين. اللهم صل على محمد سيد السابحين. اللهم صل على محمد سيد العالمين. اللهم صل على محمد سيد القانتين. اللهم صل على محمد سيد المنفقين. اللهم صل على محمد سيد الراضين. اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين. اللهم صل على محمد سيد المتهجدين. اللهم صل على محمد سيد المستغفرين. اللهم صل على محمد سيد المتعففين. اللهم صل على محمد سيد الحاملين. اللهم صل على محمد سيد المذنبين. اللهم صل على محمد شفيع المذنبين. اللهم صل على محمد سيد المتدينين. اللهم صل على محمد سيد المرضين. اللهم صل على محمد سيد المادحين. اللهم صل على محمد سيد الأرفعين. اللهم صل على محمد سيد المبشرين. اللهم صل على محمد سيد المنذرين. اللهم صل على محمد سيد المتدبرين. اللهم صل على محمد سيد المنشئين. اللهم صل على محمد سيد المخلصين. اللهم صل على محمد سيد الذاكرين. اللهم صل على محمد سيد الخاضعين. اللهم صل على محمد سيد الخاشعين. اللهم صل على محمد سيد الراجين. اللهم صل على محمد سيد المؤمنين. اللهم صل على محمد سيد الأورعين. اللهم صل على محمد سيد الخالصين. اللهم صل على محمد سيد المتورعين. اللهم صل على محمد سيد الأطهرين. اللهم صل على محمد سيد الأكرمين. اللهم صل على محمد سيد الأنجبين. اللهم صل على محمد سيد المكرمين. اللهم صل على محمد سيد الأشجعين. اللهم صل على محمد سيد الأفضلين. اللهم صل على محمد سيد الأنورين. اللهم صل على محمد سيد المعروفين. اللهم صل على محمد سيد السالكين. اللهم صل على محمد سيد المعاهدين. اللهم صل على محمد سيد الهادين.
اللهم صل على محمد سيد المهديين. اللهم صل على محمد سيد المقتبسين. اللهم صل على محمد سيد الممكنين. اللهم صل على محمد سيد الفائقين. اللهم صل على محمد سيد الفاتحين. اللهم صل على محمد مع الأرض إذا بدلت. اللهم صل على محمد مع الصدور إذا حصلت. اللهم صل على محمد مع الحسنات إذا أظهرت. اللهم صل على محمد مع السيئات إذا أبدلت. اللهم صل على محمد مع السيئات إذا أنزلت. اللهم صل على محمد مع الحاجات إذا قضيت. اللهم صل على محمد مع الجنة إذا أزلفت. اللهم صل على محمد مع النفوس إذا زوجت. اللهم صل على محمد الأمين على وحيك صلاة لا حد لها ولا منتهى. اللهم صل على محمد بعدد كل معلوم لك وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد أضعاف ما صلى عليه جميع المصلين من السابقين والمؤخرين أضعافا مضاعفة ألف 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 في ألف ألف. وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين ورسول رب العالمين وعلى أهله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأحفاده أجمعين. اللهم صل على جبريل وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل ومنكر ونكير والملائكة المقربين وعلى حملة العرش والكرام الكاتبين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عبادك الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم إني أسألك بحق هذه الصلاة
أن تكرمني برؤية محمد خاتم النبيين في المنام، وأن تغفر لي ولوالدي ولأساتذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتجيرني من عذابك وتوجب لي رضوانك، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. رب انصرني على القوم المفسدين. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد سيد المبجلين. اللهم
صل على محمد سيد الممجدين. اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين. اللهم صل على محمد سيد المتحملين. اللهم صل على محمد سيد المتوسمين. اللهم صل على محمد سيد القاسمين. اللهم صل على محمد سيد المقيمين. اللهم صل على محمد سيد المسافرين. اللهم صل على محمد سيد المهاجرين. اللهم صل على محمد سيد المظهرين. اللهم صل على محمد سيد الغافرين. اللهم صل على محمد سيد المبرهنين. اللهم صل على محمد سيد السابحين. اللهم صل على محمد سيد العالمين. اللهم صل على محمد سيد القانتين. اللهم صل على محمد سيد المنفقين. اللهم صل على محمد سيد الراضين. اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين. اللهم صل على محمد سيد المتهجدين. اللهم صل على محمد سيد المستغفرين. اللهم صل على محمد سيد المتعففين. اللهم صل على محمد سيد الحاملين. اللهم صل على محمد سيد المذنبين. اللهم صل على محمد شفيع المذنبين. اللهم صل على محمد سيد المتدينين. اللهم صل على محمد سيد المرضين. اللهم صل على محمد سيد المادحين. اللهم صل على محمد سيد الأرفعين. اللهم صل على محمد سيد المبشرين. اللهم صل على محمد سيد المنذرين. اللهم صل على محمد سيد المتدبرين. اللهم صل على محمد سيد المنشئين. اللهم صل على محمد سيد المخلصين. اللهم صل على محمد سيد الذاكرين. اللهم صل على محمد سيد الخاضعين. اللهم صل على محمد سيد الخاشعين. اللهم صل على محمد سيد الراجين. اللهم صل على محمد سيد المؤمنين. اللهم صل على محمد سيد الأورعين. اللهم صل على محمد سيد الخالصين. اللهم صل على محمد سيد المتورعين. اللهم صل على محمد سيد الأطهرين. اللهم صل على محمد سيد الأكرمين. اللهم صل على محمد سيد الأنجبين. اللهم صل على محمد سيد المكرمين. اللهم صل على محمد سيد الأشجعين.
اللهم صل على محمد سيد الأفضلين. اللهم صل على محمد سيد الأولين. اللهم صل على محمد سيد المعروفين. اللهم صل على محمد سيد السالكين. اللهم صل على محمد سيد المعاهدين. اللهم صل على محمد سيد الهادين. اللهم صل على محمد سيد المهديين. اللهم صل على محمد سيد المقتبسين. اللهم صل على محمد سيد الممكنين. اللهم صل على محمد سيد الفائقين. اللهم صل على محمد سيد الفاتحين. اللهم صل على محمد مع الأرض إذا بدلت. اللهم صل على محمد مع الصدور إذا حصلت. اللهم صل على محمد مع الحسنات إذا أظهرت. اللهم صل على محمد مع السيئات إذا أبدلت. اللهم صل على محمد مع السيئات إذا أنزلت. اللهم صل على محمد مع الحاجات إذا قضيت. اللهم صل على محمد مع الجنة إذا أزلفت. اللهم صل على محمد مع النفوس إذا زوجت. اللهم صل على محمد الأمين على وحيك صلاة لا حد لها ولا منتهى. اللهم صل على محمد بعدد كل معلوم لك وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد أضعاف ما صلى عليه جميع المصلين من السابقين والمؤخرين أضعافا مضاعفة ألف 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 في ألف ألف. وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين ورسول رب العالمين وعلى أهله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأحفاده أجمعين. اللهم صل على جبريل وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل ومنكر ونكير والملائكة المقربين وعلى حملة العرش والكرام الكاتبين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة
الحياة وبعد الممات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عبادك الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم إني أسألك بحق هذه الصلاة أن تكرمني برؤية محمد خاتم النبيين في المنام، وأن تغفر لي ولوالدي ولأساتذتي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتجيرني من عذابك وتوجب لي رضوانك، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.